المفروض أن نفهم أولا منزلة مكة ومنزلة سادة مكة بالنسبة لعالم الجزيرة، وهم القوم الذين أرسل الله رسوله بلسانه. كانت مكة تأخذ مكان السيطرة في الجزيرة كلها، ومن العجيب أن أخذها مكان السيطرة في الجزيرة كلها كان مرجعه في الأصل إيمانيا. انظروا كيف نقلوا السبب الإيماني الذي جعل من مكة سيدة للجزيرة وجعل من سكانها من قريش سادة الجزيرة. انظروا كيف انقلب وضع الاستغناء فنمى فيهم ذاتيتهم واعتبروها أصالة فيهم وفي مكة غير مسنودة إلى الحق سبحانه وتعالى. إنهم لم يأخذوا المكان ولم تأخذ مكة المكانة إلا لأن بيت الله كان فيها، وبيت الله كان يحج إليه من سائر أطراف الجزيرة. إذن فكل قبيلة منتشرة في الجزيرة لا بد ستأتي يوما إلى مكة لتحج، وقريش هي سيدة مكة. إذن فلقريش مهابة عند العرب. هذه المهابة جعلت لقريش رحلتين، رحلة الشتاء ورحلة الصيف، وأصبحوا مأمونين على أموال الناس جميعا يتاجرون لهم فيها. لماذا؟ لأن مهابتهم وسيادتهم تجعل القبائل التي يتعرضون للمرور عليها مجنبين إلى اليمن أو متشاملين إلى الشام في مهابة، لأن أي قبيلة لا تستطيع أن تتعرض لقافلة قريش في رحلة الشتاء أو في رحلة الصيف، لأنها إن تعدت عليه فسيأتي يوم تكون بين أحضانها في مكة، وهي لا تحب أن تمنع من الحجيج. إذن فقبيلة قريش لا يتعرض إليها بسوء، ومن هنا كانت المكانة. ولذلك تجد أن الحق سبحانه وتعالى يطلب منهم أن يذكروا نعمة الله عليهم بأنه منع هدم الكعبة على يد أبرهة، لأنه لو انهدمت الكعبة ووجه الحجيج إلى اليمن كما كانوا يريدون لأصبح سبب المهابة ساقطا عند العرب، وسقطت مهابة قريش تبعا لسقوط هذه المهابة. ولذلك تجد القرآن كان دقيقا في قوله فجعلهم كعصف مأكول، أي الذين جاءوا لهدم الكعبة. لماذا؟ اقرأ بعدها لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. إذن فلم تألف قريش رحلة الشتاء والصيف إلا لأن الله صان لهم ذلك البيت. إذن انظروا كيف استغلوا السبب الإيماني ليجعلوه سيطرة كفرية. هؤلاء الكفار كان من الممكن أن يقول قائل إن الدعوة حين انطلقت في مكة لم تكن هي البيئة الأصيلة، بل كان يجب أن نبحث عن مكان آخر، لأن دول سادة ولا يستطيع أحد أن يقف أمامه. نقول لا، إنما أراد الله سبحانه وتعالى أن تكون صيحة الضعاف من المسلمين أولا في مكة في أذن سادة قريش، حتى لا يقال أنهم استغلوا الضعاف من القبائل الأخرى. لا، إن الصيحة هنا، وإن المعركة هنا، وإن الابتلاء هنا، وإن التربية الإيمانية هنا، حتى يتربى الذين شدوا أولا في الإسلام على أن يتحملوا كل مشقات العنف بأعنف قوتها وأفتك حيلها وأشرس أدواتها، حتى إذا ما صبر المؤمنون وصمدوا يكون هؤلاء هم الأولى بأن يحملوا منطق الله وآية الله إلى الوجود. ولكن النصر لم يكن في مكة. إذن فالصيحة بدأت في مكة،
ولكن الانطلاقة الإيمانية كانت في المدينة. لماذا؟ كما كان لتلك حكمة أيضا لتلك حكمة. لو أن الانطلاقة الإيمانية والدولة جاءت في مكة ربما قال قائل: قوم ألفوا السيادة فتعصبوا لواحدا منهم ليسودوا به الدنيا. هم ألفوا السيادة على الجزيرة، وما دام ده هيبقى نبي للعالم أجمعين، يبقوا لماذا لا يسودون به العالم أجمعين؟ فشاء الله أن لا يكون انتصار الإسلام في مكة، حتى لا يقال إن قوما تعصبوا لواحد منهم ليسودوا العالم، لأنهم ألفوا السيادة في الجزيرة. وليعلم الناس أن العصبية لمحمد لم تخلق الإيمان بمحمد، ولكن الإيمان بمحمد هو الذي خلق العصبية لمحمد. هذا هو المنطق. إذن فرسول الله حين عالج كفارا شرسين لهم السيادة ولهم الوجاهة ولهم العينية، كان يحب دائما أن يؤمن هؤلاء حتى يأخذ المسألة من أقصر طرقها، ولكن الحق شاء أن يعلمه أن هؤلاء لا يؤمنون أبدا. والإيمان بالله أمر اختياري. فانظروا كيف حكم الله على قوم بخصوصهم وهم الذين كان رسول الله يحب أن يسلموا، وهم السادة: أبو لهب، أبو جهل، أبو سفيان، الوليد بن عتبة، عتبة بن ربيعة، شيبة بن ربيعة، الوليد بن المغيرة. كل دول كان يريد رسول الله أن يؤمنوا، فكانت خواطره تداعب بأن هؤلاء لو آمنوا لاستراحوا من العنت. ولذلك نجد أن الله سبحانه وتعالى عاتب رسوله من أجل مصلحة نفسه حينما تصدى لهؤلاء وانصرف عن رجل ضعيف آمن وجاء ليسأل رسول الله أشياء. كيف أن رسول الله ترك الأسهل على نفسه، رجل مؤمن وجاء ليطلب شيئا من رسول الله من الدين، هذا أمر سهل يسير، فما باله يترك الأمر السهل اليسير ويتصدى للأمر الشاق العنيف لصناديد قريش؟ إن رسول الله كان يكلف نفسه فوق ما كلفه الله به، ولا يكلف نفسه فوق ما كلفه الله به إلا عشقا لقضية الإيمان. فهو يحب أن يذوق الناس حلاوة ما ذاق من الإيمان، ولذلك كان يكفيه أن يبلغ فقط، لأن الله يقول لهم: إن عليك إلا البلاغ. ولكن رسول الله كان يهادن القوم ويتعب مع القوم ويصابر القوم. إذن فهذا كلف نفسه فوق ما كلفه الله به. إذن فيجب أن نتنبه كما قلنا سابقا إلى أن الذين يأخذون قصة عبس وتولى إلى أن الله يعتب على رسول الله، قولوا لهم: لا، إن الله يعتب لرسول الله ولا يعتب على رسول الله. ومعنى يعتب له يعني يقول له: لماذا كلفت نفسك الجهد والمشقة وأمامك طريق سهل؟ لماذا تتعب نفسك وما عليك ألا يزكى؟ ما عليك، انت عليك البلاغ فقط، لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين. إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين. إذن فرسول الله كان يحب أن يؤمن هؤلاء ليسلم من عنة المناوشة الأولية، فكان خطر، فيريد الله أن يحكم في الأمر حكما ما أغبى الكفار حين سمعوه، يدل على الغباء. لماذا؟ لأن ربنا بيقول: إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. يبقى حكم بأنهم وإنذارك وعدمه سواء،
كلمة سواء يعني مستو، يستوي الإنذار وعدم الإنذار، فالغاية أنهم لا يؤمنون. إن كان الغرض من الإنذار أن يخافوا فيؤمنوا، لا، مش هيؤمنوا. يبقى إنذارك وعدمه سواء، زي ما تقول سيان هذان الأمران. وما هو الإنذار؟ الإنذار إعلام، بس إعلام بشيء مخوف. تنذر واحد يعني تعلمه بإيه؟ بشيء يخوف. إن أعلمت بشيء مطلقا فهو إعلام، لكن إن أعلمت بشيء يخوف فهو إنذار. بس يشترط أن توجد فترة بين الإنذار وبين وقوع الأمر المخوف عشان يمكن الاحتياط. إنما إذا لم توجد فترة يبقى نسميه إنذار، أم قال لك لا، يسمى إشعار. ما فيش فترة، ما يمكنش يحتاط ويمنع نفسه من الطريق المخوف. يبقى عندنا 3 أشياء: إعلام وإيه؟ وإنذار وإشعار. اللي موجود عندنا هنا إيه؟ لما يجي يقول لهم آمنوا تبقوا مش عارف إيه، لكن نقول آمنوا واتقوا النار واوعوا ربنا هيعمل فيكم ويعمل، يبقى أنذرناهم من مخوف، والمخوف يقع فين؟ إذا فيه فترة يقدروا يتلافوا الأمر المخوف. فالله يقول لرسوله صلى الله عليه وسلم: الذين يداعبون خواطرك ليؤمنوا فتستاح وتريح المؤمنين الضعاف، أنا بقول لك لا يؤمنون. هنا يجب أن نتنبه إلى حكم يوجده العلم بما يكون، وحكم تلزم به القدرة أن يكون. دي حتة دقيقة شوية فعايزين نفهمها شوية. إلى شيء العلم يقول أنه يكون. حين يقول العلم أنه يكون، العلم تنكشف له الأشياء، إنما ملوش قدرة يجعل بها الأشياء. اللي يجعل الأشياء على ما هي عليه القدرة، إنما اللي يعرف الأشياء على ما هي عليه العلم. ما يقالش إنك لما علمت حاجة أرغمت الغير على إنه ينفذها، لا. إذن ففيه فرق بين أن يعلم الشيء وأن يجعل الشيء. يعلم الشيء دي صفة العلم، يجعل الشيء دي صفة القدرة. حين يحكم الله على الكافرين بأنهم لا يؤمنون، أهو عمل القدرة أم عمل العلم؟ لو كان عمل القدرة لكانوا معذورين في أن يكفروا، لأنه لا طاقة لإنسان بمقاومة قدرة خالقه، ولكنهم مكلفون ويعاقبون. إذا من العدالة أن لا يكون ذلك سيال القدرة، أمال سيال الإيه؟ العلم. إنما ربنا أيخفى عليه شيء؟ يبقى إذن حين يقول أنني علمت أن ده هيحصل، يبقى هو اللي هيحصل. وهل يكون إلزام للقدرة ولا كشف للعلم؟ يبقى كشف للعلم. يبقى الذين يحتجون بأن كفر الكافرين غير خارج عن قدرة الله، وهو اللي أقول له يا شيخ يا غبي افهم الفارق بين القدرة وبين العلم. القدرة تجعل الشيء على ما هو عليه، والعلم يكشف الشيء على ما هو عليه ولا يجعله هو على ما هو عليه. والثواب والعقاب على الجعل هنا. وما داموا مكلفين جميعا بأننا نؤمن، يبقى لا بد أن يكون ذلك في طوع الاختيار. وما دام في طوع الاختيار، بس ربنا علم إن عبده هيختار إيه. أدي العظمة في أن يحكم الحق على مختار في الفعل بحكم المختار يسمعه وفي قدرته أن يخالفه.
خدوا القضايا اهي، الحق حكم حكم ان دول لا يؤمنون واعلن ذلك الحكم وقرأه رسول الله وسمعه الكافرون، مش كده؟ وعندهم اختيار ان يؤمنوا. لو انهم امنوا ماذا يكون الموقف؟ كانوا كذبوا القرآن وكذبوا محمد وقال ايه لا يؤمنون سواء عليهم انذرتهم ام لم تنذرهم لا يؤمنون، ودي احنا امنا يا سيدي نشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمد رسول الله، ويبقوا عملوا في مين؟ عملوا فصل في رسول الله. مع ذلك التحدي الغباء بتاعهم ما خلاهمش يقولوا كلمة الإيمان ولو نفاقا، ولو نفاقا، لأن الله حكم وعلم أن دي مش هتيجي أبدا ولا أبدا. فانظروا كيف تحدى الله خصمه الكافر بأمر في اختياره وأعلن هذا التحدي، ومع ذلك ظل غباء المتحدي ولم يقل كلمة الإيمان ولو نفاقا. إذن فقول الحق إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون، دي وضع للبنة جديدة من لبنة الإيمان بالقرآن الذي أنزل على محمد، وأن الناس مهما بلغوا من اختياراتهم في الأفعال فلن يختاروا أبدا شيئا يناقض قول الله فيهم، وهو قرآن يتلى ويسجل ويكتب، ومحمد صلى الله عليه وسلم يعلنها على الناس جميعا. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. كل ذلك يؤكد أن الحق سبحانه وتعالى حين يطلب منا أن نؤمن ليس معنى ذلك أن إيماننا يفيده في شيء أو أن كفر الكافر به يضره في شيء. ثم يأتي الله سبحانه بعد الحكم في قوله سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون، يأتي بحيثية. لماذا؟ لأن الله قد ختم على قلوبهم. الله، وإذا كان الله هو الذي ختم على قلوبهم فما ذنبهم هم؟ معنى الختم على القلب استيثاق بأنه لا يخرج ما هو فيه ولا يدخله ما هو خارج عنه. هو ده الختم كده. ساعة ما تختم أي حاجة معناها أنك استوثقت من أن ما فيه لا يخرج منه وما هو خارجه لا يدخل فيه. طيب ربنا ختم ليه؟ قال لك لأن الله سبحانه وتعالى غني عن العالمين، فمن استغنى عنه يساعده على الاستغناء. مع السلامة. مش يسيبه كده يقول لك يمكن بعدين يحن ويؤمن بيه. ولذلك تجد الحق سبحانه وتعالى يكون في الحركة التي تناسب حركة عبده إليه. ولذلك يقول من ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير من ملأ، مش كده؟ ومن تقرب إلي شبرا تقربت إليه ذراعا، ومن تقرب إلي ذراعا تقربت إليه باعا، ومن جاءني يمشي أتيته هرولة. يوم لما يجي يشوف يقول ولكن ولذلك تجد القرآن جه دقيق قوي، بل طبع الله عليها بإيه؟ بكفرهم، بسبب كفرهم. يعني هم كفروا الأول، أم ربنا قال كفرتم؟ طيب نطبع بقى، خليها بقى كده.
الحق سبحانه وتعالى حين يطبع بسبب الكفر يجيب لنا حديث حتى في الشرك بالله، واحد يؤمن برضه بالله بس وياه حد تاني، يقول من أشرك معي شريكا فهو له، ياخده خلص مانيش عايزه، أنا أغنى الشركاء عن الشرك، فمن أشرك معي شيئا أنا متنازل عن نصيبي، يلا ياخده خلاص ياخده. إذا قول الحق سبحانه وتعالى ختم الله على قلوبهم جاء بعد إن الذين كفروا، يبقى ما دام ستر الإيمان وجحد يبقى نقول له طيب أنت اخترت دي نخليها بقى كده طبعا. وبعد ذلك قال إيه؟ ختم الله إيه؟ ختم الله على إيه؟ غشاوة. تعال بقى للمنافذ الإدراك اهي، ده مش بس ختم على القلب، ده جاب منافذ الإدراك كلها. ليه؟ لأن القلب ده حتى عمله متأخر، الإدراكات الحسية توجد وبعدين ايه؟ يوجد القلب. ولذلك ربنا لما أراد أن يعلمنا كيف تدخل المعلومات إلى الإنسان قال إيه؟ والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا. طيب لا نعلم شيئا، وبعدين وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. يبقى إذن دي ستؤدي أمرا نشكر عليه. يبقى منافذ المعلومات إيه؟ السمع والأبصار والأفئدة. ربنا حينما جاء قال أنا طبعت على الإيه؟ على القلب. يمكن يظن إن ما دام الأبصار والأسماع لسه فيها تنبه يمكن يجي وقت أما قال لك لا أنا القلب أنا ختمت عليه خلاص. تشوف العين، تسمع الأذن، ولا السمع نافع ولا الرؤية إيه؟ ولذلك هيجي هناك يقول صم بكم عمي، خلاص منافذ الإدراك ما فيش خالص كده. الله. ويجي يقول الغشاوة، كلمة غشاوة دي الغشاوة نعرفها أنها الشيء الذي يستر شيئا. تقول غشاوة، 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 زي ما بيقولوا فيها ثلاث لغات. كل دي تفيد الالتفاف حول الشيء، وما دام فيه التفاف حول الشيء يبقى ملوش منفذ. يبقى برضه مؤدية كلمة الختم ولا لا؟ ما هو الختم لا يخرج الداخل ولا يدخل الخارج، والغشاوة اتلفت. ومن العجيب ان كلمة الفعالة دي تدل كده على الاحتواء والالتفاف حول الشيء. يعني مثلا تقول ايه؟ مثلا عمامة لانها تتلف كده. عصابة برضو بتعصب بها ايه؟ راسك. قلادة بتلف الايه؟ كل ما يفيد الالتفاف يجي على ايه؟ على برضو ولاية، ما هي الولاية لانها بتاخد الحكم في كل الايه؟ امامة مثلا. كل دي تيجي مثلا تجارة، نجارة، زراعة، حدادة، كل العملية دي تدل على ايه؟ ما هو انت ما تقولش دي صنعته نجارة الا مش معناه انه بيمسك ادومه بينجر حتة، لا ده حرفته النجارة في كل انواعها. تبقى يعني جامع الايه؟ الجزئية. كلمة غشاوة دي معناها ايه؟ اللفة. هنا نلاحظ ايضا فيه كلمة أبصار وكلمة كان يجب المقابل يكون أسماع، إنما يقول إيه؟ سمعهم وعلى سمع دي مفردة وأبصار جمع. كان المنطق إنه يجيب أسماع وأبصار أو سمع وإيه وبصر. لا، ده اللي بيتكلم من؟ اللي بيتكلم الله. ده الكلام ده ليا وليك. انما امال هو معجز ليه؟ ما هو معجز عشان انت تقعد تدعبس بقى. يقوم كده كونه ينقلك كده في متشابهين وهما وسيلة ادراك.
مش كده؟ وبعدين يجيب ده مفرد كده عين عينك، وبعدين يجيب ده بعده جمع عين عينك. مسألة يعني يجب ان الانسان يتنبه اليها، مش كلام كده، مش كلام جزافا كده. يقول لك لا، انت اذا كنت جالسا في قوم ثم جاء منظر يجبهكم جميعا، من الممكن لواحد منكم ان لا يبصر، ساعة ما يجي كده يروح مغمض. انما اذا وجد صوت من يستطيع ان يعمل ودنه كده عشان ما تسمعش؟ اذا فالاسماع لا تتكرر ابدا، ولكن الابصار ده يرى وده ما يراش، لان في آلة اقدر اعمل كده اغمض، انما ما فيش آلة في ودني اقدر اعملها كده اقول لها ما تسمعيش. يبقى حين يوجد سمع لا يوجد الا سمع واحد. يبقى لازم ساعة ما يجي سمع لازم يجي مفرد. ولذلك اذا استقرأت القرآن جميعا وجدت ان كلمة سمع لم تأتي الا مفردة، ولكن كلمة الابصار لم تأتي الا مجموعة. فهمنا السبب؟ السبب ان السمع ما تقدرش تختلف فيه، انما البصر ممكن تختلف فيه، ده يرى وده ما يراش. دي من ضمن الاعجازات الادائية للقرآن، انه حين يتكلم عن وسائل الادراك يقول والله اخرجكم من بطون امهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والابصار والافئده. يبقى اذا دي وسائل ايه؟ وسائل العلم. ما هو بيقول اخرجكم لا تعلمون وجعل لكم، اي لايه؟ لتعلموا، علشان تشكروا، لما كل ما تعرفوا حاجه ايه تشكروا. وبعدين كل ايات السمع والبصر في القرآن يتقدم السمع دائما على البصر، ويفرد السمع ويجمع البصر. طب ايه حكايه ان ضروري السمع يوجد قبل البصر؟ قلنا بس في آية واحدة في القرآن تقدم فيها البصر على السمع، آية واحدة، ودي محلها ليس الدنيا وإنما محلها الآخرة. لما تحصل الهيصة في الآخرة يقول ربنا أبصرنا وسمعنا، اللي كنا مكذبين به أبصرنا وسمعنا. لأن الذي يطرأ أول ما يطرأ المسموع ولا المبصر؟ المبصر. يبقى ده في الآخرة وده أمر منطقي. فإذا ذهبنا لنبحث تقديم السمع على البصر وجدنا ان علم وظائف الأعضاء الآن نبه لنا متى يؤدي العضو في الأجهزة الإنسانية وظيفته. إذا ولد وليد ونايم كده في ريح أمه ويجي الأب يبشر بالولد يقوم يروح عنده كده وإيه ويقعد يعمل له كده بصبعه ناحية عينه، ما يطرفش، لا يطرف، لأن عينه لسه ما أدتش مهمة، مش شايف حاجة أبدا، ما يشوفش إلا بعد مدة. لكن إذا صرخ تحصل له، يبقى إذن أدرك بوسيلة السمع. إنما البصر بيتأخر، يمكن يقعد 10 أيام على ما يبتدي يشوف. يقوم سبحانه وتعالى السمع ده أول أداة تؤدي مهمته، وبعدين يجي البصر. والسمع والبصر دي هو عمدة الحواس الإدراكية، عمدة الحواس الإدراكية. وأيضا فالسمع يبقى إذا منطقي إنه يقول لي وجعل لكم إيه؟ السمع والأبصار والأفئدة، مش كده؟ جعل لكم السمع والأبصار والأفئدة. نعم.
وما كنتم تستترون ان يشهد عليكم سمعكم ولا ابصاركم. كل دي يجي ايه؟ يبقى السمع والبصر يبقى التقديم طبيعي ولا لا؟ تقديم طبيعي، لان هو ده الاداه اللي هي ايه؟ اللي هي بتؤدي مهمتها اول اداه واول معلومات للانسان تيجي عن ناحيه الصوت. لما نيجي نتعلم لو ما كناش بنسمع كنا نتكلم. ولذلك هيجي يقول لك صم بكم، يعني الصمم قبل البكم. هو ابكم ليه؟ لانه ما سمعش حاجه. هيحكي يقول ايه؟ ما يحكيش حاجه ابدا. هو بيشوف شفايف تتلعب كده يقوم يبتدي ايه؟ يلعب شفايفه كده ويعمل ما سمعش حاجه، يبقى صم ايه؟ بكم. يبقى اذا السمع اول حاجه تؤدي ايه؟ وظائفها. فالحق سبحانه وتعالى ختم الله على ايه؟ قلوبهم وعلى ابصارهم او على سمعهم. يبقى دي اول وسيله ايه؟ ادراكيه. وعلى ابصارهم ايه؟ غشاوه. اذا منافذ الادراك العلمي كلها ايه؟ فما يطمعش انهم يبتدوا يعلموا معلومات ايه؟ معلومات جديده. هنا يجب ان نتنبه الى شيء استطراد كده علشان نبقى وفينا الموضوع كله حقه، ان الحق سبحانه وتعالى ساعة يقول في كتابه الكريم في سورة الكهف هو يريد أن ينيم أهل الكهف مدة طويلة، وينيمهم مدة طويلة بحيث تتعلق حياتهم. ومعنى تتعلق حياتهم ان بعد المدة الطويلة يظلون كما هم، مش المدة الطويلة دي تبان عليهم شيخوخة وهرم وشيب، لا. ولذلك لاحظوا ان القرآن حينما عرض هذه المسألة قال ايه؟ كم لبثتم؟ بيسألوا بعض كم لبثتم؟ انظروا الى الجواب. لبثنا يوما او بعض يوم. فلو انهم رأوا في ذواتهم شيئا متغيرا لعرفوا انهم لبسوا اكتر من كده. يعني لو كانوا نايمين حلقين دقنهم وبعدين لقوا دقنهم طولت يدوا مدة الطول ده اسبوع. لو كان شعرهم اسود وبعدين ابيضهم كانوا يدوا لنفسهم المدة دي. انما قولهم لبسنا يوما او بعض يوم دليل على ايه؟ على انهم لم يروا في ذواتهم المتقابلة شيئا تغير عما كانوا عليه ساعة ناموا. وما دام ما تغيرش عليهم شيء ساعة ناموا تبقى حياتهم معلقة. علقت. معنى علقت يعني ايه؟ يعني ساعة ما استيقظوا الحمها بساعة ما ناموا، والزمن الذي فات هدر لم تحدث فيه عملية أيض في أجسامهم. عملية أيض يعني هدم وإيه؟ هدم وبناء، ما حصلش. فلو أن الله لم يقل فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا لما تأتى لهم أن يناموا وسط هذا الضجيج. إذن فالأذن هي الآلة الوحيدة التي تؤدي مهمتها دائما، وأنت نائم تؤدي مهمته. لكن البصر وأنت نائم لا يؤدي مهمته. ليه؟ قال لك لأن بالأذن أداة الاستدعاء. أداة الاستدعاء ما بتنسكش. إذن فالسمع يؤدي مهمته أولا ويؤدي مهمته دائما، يعني ليلا أو إيه؟ أو نهارا. ولذلك قال الله في أهل الكهف ليبطل استقبال آذانهم لأي صوت فضربنا على آذانهم في الكهف سنين إيه؟ سنين عددا. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجمعنا بكم إلى لقاء آخر إن شاء الله.